بسم الله بدينا وعني بيصلينا. حبوبات قلبي عسلامة، شحوالكم؟ شلا نهاركم زين، شلا نهاركم اسعد الايام يا ربي. ان شاء الله تكونوا بخير وقت ما يوصلكم الفيديو. عندكم مدة تطلبوا مني باش نرجع للروتينات. اي سيدي، اليوم باش نشارك معاكم مقتطفات انا وبنات عمي عيطت لهم باش يعاونوني في الدار. عديت فترة تعبة ما نجمش نقضي، غلبتني الدار اتمسخت، لازمها grand ménage. وكيف نوحل كيما هكا نعيط بنات عمي يعاونوني ونعملوا جو مع بعضنا. الفيديو تصور على نهارين، ما نجمتش نصور برشا خاطر غاطسة معاهم انا بطبيعتي. وقبل ما تلوموا عليا كيفاش نحكي، حبيت نوضح راني مانيش نصيح، صوتي عالي وكيف نكون عاملة جو نحكي بحماس هكا وبجوارحي. ما نزيدش نطول عليكم، يلا نخليكم على الفيديو. النهار الاول عديناه الكل في الكوجينه، بين غسل الحيوط وال faïence الماعون المخبي الكل تجبد تنظف وتمسح ورجع لبلاصتو. الكوجينه كيما الناس الكل اكثر بلاصة تشد الوقت، اكثر بلاصة فيها قربش، اكثر بلاصة تعدي فيها الوقت كل يوم، donc لازمها تنظيفه من العميق. اخدموا بضمير. باش نوري اسمع، باش نولي صعيبة معاكم انتم، باش نولي صعيبة معاكم. اسمع، باش نعمل contrôle من بعد نعمل هكا يدي نلقى غبرة نحاسبكم عليه، نقصكم في الشهرية. اخدموا بضمير. لا يا عم، لا يا عم. تقول حوسه متاع عرس. وشي بنت عمي، ها ما شاء الله مازلنا يا ربي، مازال الشيء، مازال الخرن، مازال التنظيف، مازلنا ما عملنا شيء. حسيت روحي هو بس هو يعني بعد باش نحكو وننظف كل شيء، لازم يتنظف كل شيء. ايه اول خطوة كملنا المار وارتحنا ونظمناه، امورنا واضحة. تو باش ننظموا هذيا، نجبدوا الكراذ الكل ونمسحوا كل شيء وننظموا الدبابز الكل. وشي ماري؟ صحيح. ونتفقدوا فحاتنا وما يلزمنا. وغبره غبرة كليتنا الغبرة. وشي مريوم؟ سوس. سوس فضحنا مريم. ماشي سوس. نتفقدوا كل شيء حاسيل. واي نكملوا نرجع لكم. هاي يجيني ما حلالي فرحو. شنو هذيك الساعة؟ اصبر. مقرونة فطور عيني. حطيت الصوص تسخن. طيب باش طول بالبارح programmé. بسم الله. بسم الله على بنت عمي. مازالت الحوسة، مازلنا. نظفنا ال partie هذيك، كملنا هذيا، ثم كل شيء كملناه. شنو هذا؟ نكون في شعبت مريم، تشعبت. ربي معاك. عايش عايش. ربي معاك. نخدم على روحي خدام. شيء طلع. وحلت معاها باش تخرجوا هذا؟ ايه خليه. نجبد. انت كان هبط العصاية مريم فرد مرة، خلينا نهبطوا ال rideau. باهي d'accord، مشيت معاك. هاكا c'est bon، هاكا هبطت. بشوية بشوية بشوية. مغرومه الدبوزه تيح direct تلوح. اسمعني، الثريا راهي في مسخه برشا، راه الثريا نظف لي الثريا ما لا يبالك. عايش اختي يا رب، عايش اختي يا ربي، ربي يفضل. شكون اللي يخدم؟ عافية وصار نتاعو. هي احنا حيناها لك ال moustiquaire باش نحي لي ال punaise. وتو يجي ايمن من بعد يركب لي moustiquaire جديد، وكان مازال وقت وتحب تعملوا مزيد ركبوا لي، وكان ما نجمتوش تو نشوف ايمن. انا لا حلت تقول امس حلوته. شوف احنا ما نخش كلام، مش تاخذ كلام هذيك بنت غنم انا نولدها لا الكلب نتاعك. يا حبيبي باش تاكلي كلبي يا نار انا روحي. خفت عليها. تي ليه ما كي تهزها هكا افهمني شر. لا اغزر قداش الغبرة، كاش نعمل انا بال aspirateur تجبد هذيك الكل نحاش الغبرة وبعد انت عملتها بالخيشه. اسمعني ايش تعمل يا بتاعك ما يغلبنيش غادي. امشي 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 انت امشي خمشي. لا لا امسح غبرة كل باش نجبد فرش نمسحوا. امسح brosse. لا لا. والله اسمها قضية شرق الاوسط. امسح لي، امسح درا شنيا. بالماء. هيا امسحوا، هاي هيا قضية قضية باهيه. هاي نلقى غبره، نلقى هكا هكا فتفوتها غبره، ما نخلصكمش. نمشي بيجي لوحة تتشرخ يديها ساعة انا بيضة. انتم ديما كيكا كفر القطوس عند في العباد، انت امسح هكا، انت اعمل هكا، ديما كيكا انتم. اهم بسفتين، نجيب بسفتين. هاي هاي مينا بردت، هاي ما عادش بتغش. هاي صلوا على النبي يا جماعه. جيبي حنان. جيب شنيا؟ ميتو تحيا. نحيت خبر. اه قلت لك نحاتو، شنو نعمل لها؟ باش نجبد هذاك الروح نجبدو تشدو انتوما باش ندخلوا. تعرف باش تنحي في الغبرة، هي تدخل بين واحدة وواحدة وتعمل هكا شوية، واحدة واحدة، رفيها هنا هكا، تعمل شوية شوية. اي مسحت. فهمت؟ اه هكا نظمته بالطريقة هذه، كل حاجة حطيتها في بلاصتها. اللي بعده يقوي ساعده، اللي بعده يقوي ساعده، بنت عمي، اللي بعده يقوي ساعده. شكون ايمن؟ اللي بعده يقوي ساعده. شوف الواحد ظاهر اللي هو مشقوق ولا مشقوق لا شيء. يمينة كيفاش تطوي الخمارات؟ وريك كيفاش تطوي الخمار. بعد ما تنظفت ال meuble الكل تنظفت، حطيت توا باش نجبد الدبش، باش داخل بعضه كيما تشوفوا، باش ننظم كل شيء. توكلوا على ربي. خيتي شو حطيت لي الدبش كل في غادي والله ريق. اخيرا ظهرت كل شيء تقد، هذيك تقد، هذيك تنظف، تنظف كل شيء، كل شيء، كل شيء نظفناه، كل شيء نظفناه. بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله من غزرة عينيك. هيا عملي ماما. جينا نحن صلي على النبي. ايوا افضحني افضحني افضحني. علاش؟ باش المرة الجاية كي نقولوا نجيب بنات عمي يقول ياك لبس عليك تتمثل علي. لا لا مش مثل عليك والله، لا مجنونة. تعرف كان يتهلك الباب نشكي بيك الحاتم. علاش؟ نشكي بيك ونقول له راهي هلكت لي الباب، راهي تخسر فيه في ال produit، راهي تحسيبه ماهوش لوح يا بنتي، لوح يا بنتي. انا حديد مش لوح، انا حديد. يا بنتي يهديك ربي يا بنتي. يا شنو؟ يا بنتي كي هكاك تغسل يا بنتي يهديك ربي. هذا حديد مش لوح، شقاق. اما بصراحة غسلت برد القلب. صحيح. انا راني ما نغسلش هكا خاطر نخاف على اللوح، اما برجولية تبرد على القلب. تهلك تهلك كما تبرد على القلب. مشي الماء غادي بيت الصاله. لا. حكي حكي حك عندي مولاك حك. لا يبالي. هي مصدة وكمان انت صددها، زيد حك. لا يبالي عارفك. لا يبالي عارفك. اسمع اللي بعد واللي فوق، اللي فوق، اللي فوق. حك، هي مصدة وانت كمان صددها، زيد حك بنية عمي، زيد. يا عارف، يا عارف. نشف بنية عمي، نشف. بعد ما حكيته بال produit. بالدينول حكيته. ايه بال citron. باي بال citron، ومن بعد شللته بك الماء، صب صب صب، وبعد تنشف. يا بنتي ماهوش لوح، يا بنتي ماهوش حديد، يا بنتي، يا بنتي ماهوش حديد، يا بنتي. وحدية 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 وحدية. مريومتي تقول دار فرح، حسينو ال produit للشارع ما عادش فيه. اسمع، لا خلينا حيوط لا شبابك. قلت لك تقول دار فرح، لا خلينا حيوط لا شبابك، لا faïence، لا التريكن الكل. لا يا ربي. اسمع اسمع، العباد ما يحبوش ونحن ندزوا في الماء الغادي. وو علي. شوف بضحك ولعب في بيتكم توا البنات 6:30 يا جماعة، 6:30. حتى توهبوا لي 10 دقايق. 6:30 ونحن مازلنا في الحوسة. نهارين يا وخيتي، دارش فيها هي تقعدوا فيها نهارين وانتم ما زلتوا. تكركروا خاطر تكركروا. باهي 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 باش نقص لكم في الشهرية. هاي سيدي لمينا الزرابي، هذه زربية أمي، هذه زربية حماتي، هذه زربيتي أنا، هذه زربيتي أنا، هذه زربيتي أنا، وثم زربية أخرى نتاع حماتي زادة. حسيلو 6 زرابي باش تجي ال société تهزهم. نهارين واحنا من الصباح لليل واحلين في التنظيف، وبعدك التعب هذاك الكل خرجت الدار عروسه. الله غالب ما نجمش نصور لكم ال fini كيفاش خرجت الدار، بالحق تعبه تعبه ما نجمتش نصور كل شيء. اما حبيت نشارك معاكم الجو انا وبنات عمي كيفاش نبداو ننظفوا، نظهروا كأننا نتعاركوا مرة كله تفدليك راهو او نزربوا في الكلام. ان شاء الله تكونوا فهمتوا فاش نحكي، وهكاك نوابليه راهو نرحيو الكلام وناكلوه ماكله. لهنا بعد ما بعثت انا بطبيعتي قريت حسابي وبعثت الزرابي متاعي ومتاع حماتي ومتاع امي قبل نهاري من ménage. عملت حسابي خاطر هما الشركة تقعد اسبوع باش ترجع لك الزرابي متاعك. احنا قعدنا نهارين، ونهارين قبل 4 ايام، ونهارين بعد التنظيف. donc قريت حسابي بالضبط. لهنا بعد نهارين من التنظيف ترجع الغبرة، bon مش كيما قبل اما quand même ترجع الغبرة. استعملت produit متاع اللوح طيارة على الاخر، ديما نستعمل فيه البنات. les accessoires مسحتهم الكل وعملت مسحه خفيفة للقاعه. كيف يكون عندك بيت شباكة على الكياس اعمل حسابك الغبرة لازم تمسح كل يوم، تقعد نهارين تقول عندك شهر ما مسحتهاش، ولازم كل يوم مسحة في القاعة، ولازم الصالة ديما تمسحها، ولازم كل يوم تنفض les coussins. بالحق معاناة كل يوم. واعمل حسابك بالنسبة للعرايس الجدد ال meuble ما تعملوهوش غامق، اعملوه فاتح. بعد ما كملت التنظيفة ورجعت الديكور كما كان نستنى في العروسة. العروسة جاية في كرهبة بيب بيب من الحمام، جاية نظيفة مقرطصة محرقصة أمورها واضحة مالة. يا للا مرحبا، زربيتي جات وباش تنور وتزين صالتي، تقول جديدة. الشركة هذه تعاملت معاها هذه ثاني مرة، الحق عجبتني خدمتهم، وفي أي وقت من العام نجم نغسل زربيتي، مانيش مربوطة بالصيف، خاطر بالحق أنا في الصيف نبعد باش نبعث زربيتي للشركة، خاطر يكون ثم اكتظاظ برشا، وديما كي تبدا حاجة هكا فيها برشا غسرة أكيد ماهمش باش يخدموا خدمة comme il faut. هذه مش أول مرة نتعامل معاهم كما قلت لكم، أما المرة هذه باش نحكي لكم على الأسواق ونحكي لكم على الفرص hors saison تاعهم، يعني ابعدوا على الصيف. كيف عملوا برومو استغليتوا البرومو. انا عندي 3 زرابي وامي عندها زربيه، وهما كي يغسلوا زربيه الزربيه الثانية بلاش. donc احنا 4 زرابي معناتها زوز بيني وبين امي 4 زرابي، يعني زوز باش يتغسلوا بلاش. المهم ريت 3 زرابي دفعت 25 دينار، امي دفعت 35 دينار على خاطر زربيه نتاعها كبيرة برشا، ال double نتاعي ورزينه. وحماتي زربيه وكلا الزربيه نتاع ال couloir دفعت 20 دينار. ايش قولكم في ال affaire؟ نحكي بالنسبة للناس اللي ما عندهاش espace كيفي، ولا بالنسبة للناس المرضى اللي ما تنجمش تنظف. نرجع بكم للفيديو. كملت تنظيفة الصاله وفرشتها وكل شيء، ظلمتها وفوحتها. وصلتكم ريحه نظافة ولا مازالت؟ توا باش نشارك معاكم produit جديد تجربتي معاه اسمه trois en un، وباش نحكي عليه بال détail. هيا سيدي باش نجرب معاكم. عندي كوفيرتا لل traces هذه ما فهمتوش نتاع شنيا، غسلتها نظفتها برشا مرات شي ما حبش يتنحى traces، بالطبيعة نخاف لا نجفلها باش تبليح لي. donc خممت الحقيقة في شركة التنظيف، وبعد كي شفت ال produit هذايا قلت نجرب. هيك البنات ال traces نجربوها مع بعضنا. كما قلت لكم هذا trois en un باش نرش على ال traces هذوكم البلاصة المسخه ان شاء الله تتنحى. ان شاء الله تتنحى، تعرف كان تتنحى تولي بالحق magique. هو ينظف برشا حاجات. بسم الله، اش تعطينا النتيجة زعما؟ حاجة شيحه باش نمسحوا بها نشوف تنحى traces ولا لا. البنات ظهر لي traces تنحى. شوفوا يا البنات، ها نحلم ولا انا غالطه؟ شوف وينو traces. بالحق مانيش مصدقه، راني غسلتها هذه الفراشيه، غسلتها ما نحكي لكمش قداش من مرة، لدرجة انا ما عادش نحب نفرشها جملة. استنى خليها في الشمس تشيح باش نعرف صحيحه الحكاية ولا. شوف انا تو مبدئيا هاكا مبدئيا ظهرت لي traces تنحى هاكا، والله اعلم، والله اعلم بالحق الله اعلم. حتى في الشمس وبعد نرجع. خرجتها للمنشر وباش نزيد نعاود نعمل هذيا وحدة هذوما هاكم اللي رشيتهم توا، هذوما الزوز هذوما راهم مسخين وسخ وما حبش يتنحى جملة. نعرفش شنيا وقتها. حسيلو باش نحكها معاكم ونشوف النتيجة. بالحق affaire كنت تطلع معناتها تتنحى ال trace هذيا، donc affaire على الاخر. voilà شوفها normalement trace ما تنحاش البنات، ما تنحاش. باش نجم نحكموا على ال produit يلزمني نجرب برشا حاجات. حطيتها الاخرى تتشمس وقلت نجرب هذيا هو normalement تتنحى normal، اما انا نخمم في الشتاء كي تبدا الزربيه هكا تمسخت هكا ب trace زعما تنضاف ولا لا. انا باش ننظف معاكم هذه voilà، باش نحط الاخرين بالطبيعة، mais انا حبيت نركز على هذه. اش قولكم؟ باش تلحقها نظافة. حنزيد نحط شوية produit لهنا. والله كيفكم انا راني نكتشف. شنو هذا البنات؟ سحر ولا؟ اللهم كان سحر بطل. بالوقت تتنحى البنات. ها انضافت. حطوا كالعادة في الشمس. الخلاصة ال produit تريزونا تكلف لي 25 دينار بالتوصيل، ماهوش affaire. استعملته في برشا حاجات، هما قالوا 13 حاجة ينظفها. استعملته في الكوفيرتيت، استعملته في السبيدري، استعملته في حاجات cuir، استعملته في برشا حاجات، ماهوش طيارة. donc par rapport على ال prix متاعو وال qualité، donc يتسمى غالي، ما ننصحش بيه. واخر القول ندمت كي شريته وما عادش باش نشريه. خرجت بكم للمنشر وهذه مشترياتي. شريت 3 محابس، واحد كبير ب15 دينار والزوز الواحد على 5000، لكن على 5000 راهو كبير زاد. وخذيت شكارة تراب ب10 دينارات فيها 50 كيلو. وخذيت الفل الصيني، شوف محلاها البنات وريحتها تهبل تهبل تهبل، قال لي ب12 دينار، خذيتها على 8000. فيديو متاع اليوم يفهوني حبوباتي، ان شاء الله عجبكم الفيديو بين التنظيف التنظيم والمشتريات. هذه مقتطفات بسيطة من كل شيء شاركتها معاكم بكل حب، ان شاء الله دخلت عليكم فرحة وطاقة إيجابية. نستنى في تعليقاتكم المزيانة اللي تفرحني برشا وتعطيني طاقة وتخليني نتشجع وديما نهبط لكم فيديوهات جديدة. ما تنساوش like مزيان كيفكم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. خليكم في امان الله حبوبات قلبي، بسلامة الناس الكل و bye bye.